فريق العمل بيبقى اقوى بكتير لما يكون فيه اختلافات. عايزين نعمل افورت واحنا بنختار فريق العمل ان هو يكون مختلف في مهاراته، مختلف كبني ادمين، مختلف في قدراتنا وامكانياتنا، لان الحقيقه احنا مش زي بعض. وكل ما هيبقى فريق العمل فيه تنوع، كل ما حضرتك هيبقى عندك قدره ان انت تنجح اكتر، وحضرتك هتعملي مجهود كبير لو لقيتي نفسك بتاخدي فريق عمل متشابه في الصفات والقيم والقدرات. انما التنوع دايما هيدي حاجه اعلى واحسن. اكتر حاجه تساعدك في بناء فريق عمل ان انت تلعب على الثقه. الحقيقه 3/4 المشاكل اللي الواحد بيشوفها في حياته سواء على المستوى الشخصي او العملي، لما يجي يقعد مع البني ادمين يلاقي ان المشكله ببساطه ثقه. كل ما هتخلق او هتخلقي ثقه في الشركه بتاعتك، كل ما ده هيخلي بيئه العمل اولا صحيه، ثانيا فريق العمل هيشتغل كوحده، كتله واحده، واكيد كلنا عايزين ده. عشان نبقى مطمنين ان معانا فريق عمل قوي، لازم دايما وابدا نشتغل على المهارات بتاعته. احنا دلوقتي بنسمع مصطلحين لطاف جدا، اب سكيلينج وري سكيلينج. الاب سكيلينج باختصار شديد هو ان انا عندي حد شاطر في حاجه، افضل اعمل مجهود ان انا ارفعه وارفع قدراته في الحاجه دي. وعندنا حاجه اسمها ري سكيلينج، وهي ان انا دلوقتي بعمل شغلي بطريقه، ولكن وارد جدا مع التطور التكنولوجي او طبيعه شغلي ان انا اتعلم حاجه تانية مختلفه عن مجالي، ولكن هتساعدني في صلب عملي وتخليني احقق اكتر. كل ده لازم تبقي عارفاه او لازم تبقى عارفه وانت بتدير فريق العمل، لانه الحقيقه مفيش بني ادم مش عايز يتطور. اي حد هينضم لك ويشتغل معاك او ينضم للشركه هيبقى مهتم قوي طول الوقت بحته التطوير، وانت بعد فتره هتلاقي نفسك محتاج طول الوقت تشتغل على تطوير فريق العمل.